راس القبطه النعناع، داك الياس بن سيغير هذاك انا شخصيا ما نعاودش نشوفه في المنتخب. هذاك انا ما نعاودش نشوفه في المنتخب. كلامي اتمنى صادقا، وانا ما تا واحد، انا ما عندي حتى شي سلطة في المنتخب، انا مغربي، نساو حتى انني اعلامي ولا انني صحفي. انا كيوسف التمسماني واحد من 40 مليون د المغاربة. انا كمغربي كنعطي الراي ديالي بوحدي. الله يرحم لكم الوالدين، السي وهبي المساعدين ديالو، السي القجع المساعدين ديالو، الله يرحم لكم الوالدين. داك راس القبطه النعناع ما نعاودش نشوفو في المنتخب، لانه انسان حاقد. شاف شنو وقع، شاف الضجة اللي وقعت، ومازال كيتمادى في داكشي اللي عمل. ناض ومشى المنشور واضح ديال السنغاليين اللي كيهنئوا فيه نفسهم انهم فايزين بكاس افريقيا، وهو كان مع داك المنتخب، وهو كان في الملعب في داك اللحظة هذيك، وماشي كيعمل له like زعما واو on est avec vous. وسير الله يحفر حنك الجدر، راس القبطه النعناع.